بارتي الثانيه من هذا الدرس ديال لو موديل دو لاتوم، ونذكروا بالمعلومات وبلا لي نوسيون اللي شفناهم في الفقره الاولى. اذا شفنا ليفولوسيون دو موديل دو لاتوم، شفنا بان هاد لاتوم راه داز من عده مراحل وتطورات، يعني ما قبل التاريخ حتى لدابا. كانوا عندنا بزاف ديال لي موديل. فاش كنقول موديل راه يعني نموذج، راه نتيجه ديال تجارب اللي هي معمقه ديال العلماء باش كيخرجوا لنا بواحد لو موديل اللي كيعطينا واحد التصور عام على الشكل ديال هاد لاتوم، لانها انفيزيبل. شفنا لو موديل دو بوه، لو موديل دو شرودينغر، دو رودفورد، وقلنا لو موديل اكطويل سي لو موديل دو شرودينغر. ومن بعد شفنا لا ستركتور دو لاتوم، قلنا بان لاتوم est formé d'un noyau autour duquel gravitent des électrons. اذا بالنسبه لي موديل، قلنا في الموديل دو بوه هاد لي زيليكترون كاينين في دي كوش ولا دي زوربيت. في لو موديل دينشتاين قلنا ولا بليتو لو موديل دو شرودينغر قلنا هاد لي زيليكترون ما كنهضروش على البوزيسيون ديالهم، ولكن كنهضروا على لا بروبابيليتي دو بريزونس دي الكترون. بالنسبه لا ستركتور قلنا هاد لو نوايو اللي الجديد هاد العام ان هاد النوايو راها كتكون من دي بروتون اي دي نوترون. لو نومبر دو بروتون هو اللي عطيناه زد، يعني العدد ديال داك لي بروتون اللي كاينين في النوايو كنرمزوا ليه بزد، و لو نومبر دو نوترون كنرمزوا ليه بان، و النومبر دي نوكليون هما لي نوترون اي لي بروتون كنرمزوا ليه ب وكنسميوه لو نومبر دو ماس. وقلنا بان في لاتوم راه كاين نفس لو نومبر دو بروتون هو لو نومبر دي زيليكترون. ودزنا الريبريزونطاسيون د لاتوم ولا النوايو دو لاتوم. قلنا باش نمثلوها كنكتبوا سامبول دو لاتوم. باغ اكزومبل اكس تقد تكون هيدروجين نعوضو اكس باش، تقد تكون كلور نعوضوه بسي ال. المهم هنايا كنديروا لاتوم، وهنا كنديروا زد سي لو نومبر دو بروتون، والفوق كنديروا ا سي لو نومبر دو نوكليون ولا كنسميوه نومبر دو ماس. من بعد شفنا لا شارج دو لاتوم. قلنا بان لا شارج دو لاتوم اي نول. علاش؟ لان كاين راه داك لو نومبر دي شارج بوزيتيف راه كيتساوى مع لو نومبر دو شارج نيجاتيف، وبالتالي ديال شارج نيجاتيف دي زيليكترون، شارج بوزيتيف دي بروتون، وبالتالي لا شارج دو لاتوم هي لا شارج دي بروتون بلس نوترون بلس لا شارج d'électron. les neutrons عندها la charge nulle و les charges de proton، يعني كاين نفس العدد ديال لي بروتون مع لي زيليكترون. بالتالي لا شارج توتال دان اتوم غادي تكون زيرو. كنقولوا بان لاتوم الكتريكومون نوتر، هي محايده. بالنسبه لا ماس دان اتوم، قلنا لا ماس دان اتوم هي لا ماس دي كونستيتيون دو لاتوم. اذا فاش حسبناها كنلقاو بان لا ماس ديال لاتوم تقريبا راه هي لا ماس دي نوكليون، يعني هي لا ماس دو نوايو. وفي النوايو شنو كاين لي نوترون لي بروتون. لي نوترون لي بروتون العدد ديالهم هو ا، اذا هي ا فوا لا ماس ديالهم، يعني ديال البروتون ولا ديال الالكترون اللي تقريبا كيتساواو. يعني هاد لا ماس راه كتساوي 1.67 في 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. يعني شنو كيعني هادشي؟ ان الا بغينا نحسبوا لا ماس تاع اتوم يكفي انني نعرف لا ماس دو نوكليون، نعرف لو نومبر دو نوكليون. اما لا ماس راه معروفه عندي، يعني الا عرفت لا ماس دو نوكليون راه غادي نحسب لا ماس ابروشي، يعني التقريبيه ديال لاتوم كامله. لان قلنا لاتوم لا ماس ديالها راه كتجمع في نوايو، لان لي زيليكترون عندهم اون ماس اللي هي صغيره بزاف الا قارناها بلا ماس دي بروتون اي دي نوترون. باغ اكزومبل الا خدينا لو كويفر اللي لا ماس ديالو اللي عنده
63. إذا إلا بغينا نحسبوا لا ماس دو كويفر شنو غادي نديرو؟ غنديرو 63 فوا 1,67 فوا 10 على بيسونس موان 27 كيلوغرام، ونحسبوا شحال غيعطينا لا ماس، يعني لا ماس ابروشي دو كويفر بالكيلوغرام. من بعد غادي ندوزو دابا في هاد الفيديو ليليمون شيميك و ريبارتيسيون الكترونيك. اذا قبل ما ندوزو لهاد الفقرات غادي نعطيكم واحد الصوره على لي زوردر دو غروندور دو لاتوم، يعني شحال لي ديمونسيون ديالها، باش نتصوروا شويه كيفاش دايره لاتوم. قلنا بان لاتوم عندها واحد ستركتور لاكونير، شفناها في الفقره الاولى. شنو كنعنيو بستركتور لاكونير؟ يعني راه المعظم ديالها هو فراغ، داك لي زيليكترون ما بين لاتوم و لي زيليكترون كاين واحد الفراغ. باش نتصوروا كيفاش داير هذا الفراغ، واش كبير واش صغير، دان عطاونا لي ديامتر دو لاتوم. لاتوم كامله الديامتر ديالها دو لوردر. فاش كنقولوا لوردر يعني راه حنا شفناه في الدرس الاول، لوردر دو غروندور يعني كنعطيو تقريبا، كنعطيوش داكشي بالضبط، لان اصلا لاتوم ما نقدوش نحسبوا الديامتر ديالها شحال، ويكون واحد العدد اللي هو دقيق ومحدد. علاش؟ لان هذا الديامتر ديال لاتوم كيحددوا هذا الكورتيج الكترونيك، يعني داك لي زيليكترون اللي كيدوروا على لاتوم، هذاك نياج الكترونيك ولا لي زيليكترون هما اللي كيحددوا هاد الحدود ديال هاد لاتوم. وبالتالي هاد الديامتر دو لاتوم est de l'ordre de 10 à la puissance moins 10 متر، يعني راه خدينا لاتوم كامله الديامتر ديالها دو لوردر دو 10 موان 10. لا خدينا الديامتر دو نوايو راه دو لوردر دو 10 موان 15 متر. باش نقارنوا دابا بهاد موان 10 موان 15 ما كيبان لكمش يعني الفرق ما بيناتهم. باش نقارنوا غادي نقسموا لا ديامتر دو لاتوم على لا ديامتر دو نوايو، غادي نلقاو سي 100,000 متر، يعني الفرق ما بيناتهم. يعني مثلا الديامتر ديال لاتوم راه كبر من الديامتر ديال النوايو ب 100,000 متر. باغ اكزومبل الا خدينا هنايا، الا حسبنا الا خدينا هنايا هاد نوايو دو لوردر دو 1 سنتيمتر، حنا حسبناها بالمسطره 1 سنتيمتر، يعني في الحقيقه الا بغيت انا نمثل هاد لاتوم كيفاش دايره، راه الا رسمت هنايا 1 سنتيمتر شحال خاصني فين ندير لي زيليكترون؟ خصني نبعدهم بهذا التناسب هذا ديال 100,000 متر، راه خصني نبعدهم ب 1 كيلومتر، يعني نمشي من النوايو 1 كيلومتر عاد ندير لي زيليكترون اللي كيدوروا. دان هاد المثال غير باش تصوروا كيفاش دايره هاد البنيه الفراغيه ديال لاتوم، ان المعظم ديالها راه عباره على فراغ. دابا غادي ندوزو لي زيليمون شيميك. لي زيليمون شيميك قبل ما نتعرف على لا ديفينيسيون دي زيليمون شيميك غادي نتعرف على لي نوسيون دي زيزوتوب و دي زيون مونو اتوميك. هاد لي زيون مونو اتوميك راه فايت لكم، تعرفتوا عليهم. اذا نبداو بلي زيزوتوب. شنو كنعنيو بهاد الكلمه ديال لي زيزوتوب؟ ce sont des atomes qui ont le même nombre de protons Z mais un nombre de neutrons différent، يعني عندهم نفس العدد ديال لي بروتون Z، يعني داك العدد ديال لي بروتون في وسط النوايو راه عندهم نفس العدد، ولكن فاش كيختلفوا في لو نومبر دو نوترون. وإلا اختلف لو نومبر، يعني هنايا كيتساوى في لو نومبر دو بروتون، كيختلفوا في لو نومبر دو نوترون. دابا الا اختلفوا دي زاتوم في لو نومبر دو نوترون، الوغ غادي يختلفوا في لو نومبر دو ماس، لان لو نومبر دو ماس هو لو نومبر دو نوترون بلس لو نومبر دو بروتون. عندهم نفس لو نومبر دو بروتون ولكن كيختلفوا في لو نومبر دو نوترون. اذا هادو كنسميهم دي زيزوتوب. بحالاش؟ بحال الكربون. دابا الكربون عنده 6، يعني زد تيغال 6، ولكن كنلقاو في الطبيعه واحد الكربون اللي لو نيميرو دو ماس 12، وكاين 13
وكاين 14. إذن هاد الكربون 12 كنسميوه كربون 12 لأن ما نسميوش كربون 6 بحال هما راه عندهم ميم نومبر دو بروتون. فاش كيختلفوا في نومبر دو نوترون يعني في نومبر دو ماس. إذن هذا لو كربون 12 كربون 13 وكربون 14 يعني في الطبيعة كنلقاو هاد 3 ديال الأشكال ديال الكربون. بطبيعة الحال هاد 12 هو اللي معروف عندنا وهو اللي كنخدموا به، هو اللي كاين كثير في الطبيعه. 13 النسبه ديالو قليله، ولكن 14 النسبه ديالو قليله بزاف وعنده واحد الدور اللي هو مهم دابا تعرفوا عليه. اذا قلنا لي زيزوتوب هو اللي عندهم ميم زد اي ديفيرون ان الوغ ديفيرون ا. ندوزو لي زيون مونو اتوميك. اذا فاش كنقول ايون راه واحد l'atome qui a gagné ou perdu des électrons, un ou plusieurs électrons. ولكن خص هنا في هذه الحاله تكون مونو اتوميك، يعني كتكون من اتوم وحده. راه شفنا بان كاين لي زيون مونو اتوميك وبولي اتوميك. اذا كنصحكم ترجعوا للدرس ديال السنه الثالثه باش يكونوا عندكم هاد المفاهيم، لان ضروري تكونوا عارفين داك لي زيون كاتيون انيون داك الانواع ديالهم. راه ما غاديش يرجع الاستاذ وغادي يفسرهم لك كما خديتيهم العام اللي فات، يعني خص يكون عندك معلومات قبل. بالنسبه لهاد لي زيون مونو اتوميك قلنا ريزوم دان اتوم كي ا غاني او بيردو ان او بليزيور الكترون. دابا الا فقدات هاد لاتوم، لا فقدات دي زيلكترون، يعني الا فقدات راها كتفقد دي شارج نيجاتيف، وبالتالي شنو غادي تولي كاتيون، غتولي واحد ليون اللي هو بوزيتيف، لان غيكون عنده لي شارج دي بروتون اكثر من لي شارج دي زيلكترون. بالنسبه لي زانيون واحد لاتوم كي غاني دي زيلكترون اللي عندهم واحد لا شارج نيجاتيف، وبالتالي غادي يكون دي زيون نيجاتيف اللي كنسميوهم انيون. دابا بالنسبه لهاد لي زيون مونو اتوميك، هاد لي زيون لاتوم ما كيتبدلهاش لو نومبر زد، يعني هنايا لي زيلكترون وهنايا لاتوم، اذا لو نومبر زد نو شونج با. شنو قلنا راه لاتوم هي اللي كتفقد ولا كتكتسب دي زيلكترون، يعني هنايا لي نومبر دي زيلكترون هو اللي كيتبدل، يعني تقد تفقد دي زيلكترون وتقد تكتسب دي زيلكترون، وبالتالي هاد لو نومبر اتوميك زد ما كيتبدلش. بالنسبه لي زيزوتوب ولي زيون مونو اتوميك هاد لو نومبر زد ما كيتبدلش. في لي زيزوتوب شكون اللي كيتبدل لو نومبر دو نوترون، بالتالي لو نومبر دو ماس. في لي زيون شنو اللي كيتبدل لو نومبر ديلكترون، اما زد راه غادي تبقى هي. مثلا دي زيكزامبل بور l'aluminium c'est Al3+. اذا هاد l'aluminium شنو طرا ليه؟ il a perdu 3 électrons. L'ion cuivre il a perdu 2 électrons. L'ion chlore ou l'ion chlorure il a gagné un électron. L'ion oxygène il a gagné 2 électrons. اذا شنو علاقه هادشي بلي زيليمون شيميك؟ اذا دابا غادي نتعرفوا على ليليمون شيميك. Un élément chimique est l'ensemble des entités, قد يكون atome, قد يكون des ions qui présentent le même nombre de protons dans leur noyau. يعني فاش كيكون même nombre de protons كتبدل حاجه اخرى، اما كيتغير لو نومبر دو ماس، لو نومبر دو نوترون، ولا هنايا لو نومبر ديليكترون، ولكن زاد كتبقى هي راه هادو كنسميوهم دي زيليمون شيميك. باغ اكزومبل هاد ليون هذا راه ليليمون شيميك دالومنيوم، قد يكون ايون قد يكون اتوم. هادو راه دي زيليمون شيميك دو كلور اللي ديما عندهم دو كربون بلوتو دو كربون اللي عندهم ليليمون اللي عندهم لو نومبر دو بروتون 6 ما كيتبدلش. هاد في الحقيقه هاد لو نومبر دو بروتون راه هو بحال لا كارت ديدونتيتي ديال لاتوم. راه الا عطيت لو نومبر الا عطيت زد ايتيغال 6 راه ضروري خصنا نعرفها بانها راها لاتوم دو كربون، ما غاديش تكون شي اتوم اخرى. باغ اكزومبل الا عطيت عاوتاني زد ايتيغال 1 راه لاتوم ديدروجين، راه ما غادي تكون شي اتوم اخرى. يعني فاش كنعطي هاد لو نومبر
دو بروتون ولا لو نومبر اتوميك، راني عطيت واحد التعريف ديال داك ليليمون شيمي شكون هو. اذا هذا ما كيتبدلش، هاد لو نومبر دو بروتون الا تبدل راه غادي تبدل السميه ديال لاتوم. وتقريبا حنايا في الطبيعه كامله، يعني في الكون كامل، راه اكتشفوا 118 لحد الان ديال لي زاتوم اللي عندهم دي نومبر زد ديفيرون. يعني كل اتوم عندها واحد لو نومبر ديالها اللي خاص بها واللي كيميزها على لاتوم الاخرى. اما الا تبدل وبقى زد ثابت راه كنسميوهم دي زيزوتوب. الا تبدلوا لو نومبر دي زيليكترون راه كنسميوهم دي زيون اكسيتيرا. حاجه اخرى خصكم تعرفوها انه كور دون ترانسفورماسيون شيميك il y a conservation des éléments chimiques. يعني في واحد التحولات الكيميائيه راه ما كيتبدلوش لي زيليمون شيميك. باغ اكزومبل الا خديت الميتال دو كويفر راه كيكون الكويفر على الشكل ديال اتوم. يعني هنايا ولا درت دي ترانسفورماسيون شيميك ولا في واحد سوليسيون غادي يولي على شكل ايونيك، يعني غيولي Cu2+. عاوتاني الا درت شي ترانسفورماسيون غيتحد مع شي اتوم يعطيوني واحد الموليكول. ولكن ديما هاد ليليمون شيميك راه كيبقى هو الكويفر، يعني كيتبدل لاسبي ديالو ولكن ما كيتبدلش هو. راه ديما كيبقى الكويفر اللي عنده لو نومبر داتوميك ديالو، لو نومبر اتوميك 8Z اللي خاص به، وبالتالي راه ما كيتبدلش ليليمون شيميك. ندوزو لاخر فقره في هذا الدرس، هي لا ريبارتيسيون الكترونيك، يعني بالعربيه التوزيع الالكتروني يعني ديال الالكترونات. اذا هاد لي زيليكترون اللي كيدوروا على هاد النوايو ما كيكونوش في نفس الموضع. يعني ما كاين اللي بعادين كيكونوا بعادين على لاتوم، يعني ما كتطبقش عليهم واحد لا فورس داتراكسيون اللي هي كبيره وبالتالي كيكونوا بعادين عليها. وكاين دي زيليكترون اللي كتطبق عليهم دي فورس داتراكسيون اللي كتكون كبيره وكيكونوا قرابين لهاد النوايو. يعني باش نعرف التوزيع ديال هاد لي زيليكترون كنديروا هاد لا ريبارتيسيون الكترونيك اللي كتوصف لينا التوزيع ديال لي زيليكترون دون ديفيرون كوش. اذا هنايا لي كوش اللي غادي نشوفوا طبقات ولا لي زوربيد، هاد لي كوش كنعطيوهم اسماء. بحال دابا لا كوش الاولى كنعطيوها الحرف ك، لا كوش الثانيه كنعطيوها ال، لا كوش الثالثه ام، وكاينين كوش اخرين. ولكن هاد العام غادي نشوفوا هاد 3 كوش، وغادي نشوفوا لي زيليمون شيميك اللي ما كيتعداش لو نيميرو اتوميك ديالهم ما كيتعداش 18 في هاد المستوى. دابا هاد العام غنشوفوا غير لي زيليمون، يعني كيفاش نوزعوا لي زيليكترون بالنسبه لي زيليمون اللي عندهم زد صغار من ولا تساوي 18. ما غاديش نزيدو على 18. اذا باش نعمر هاد لي زيليكترون، يعني باش نعرف البوزيسيون ديالهم في هاد الطبقات، في هاد لي كوش اللي كنسميوهم لي كوش الكترونيك، كاين دي ريغل اللي خصني نتبعهم ونحترمهم. اذا الريغل الاولى نو بو كونتونير كان نومبر ليميتي ديليكترون، يعني كل طبقه راه ما يمكنش تهز اكثر من واحد العدد اللي هو محدد، واحد العدد اللي هو ماكسيموم ما نقدوش نزيدو عليه. بالنسبه لا كوشكا العدد اللي يمكن تهز ديال لي زيليكترون هو 2 زيليكترون. فاش كندير هاد او موا راه كنعني بها الكترون، راه ما عندهاش علاقه بموا او اللي هي لا شارج. هاد او موا راه الكترون، يعني لا كوشكا كتهز 2 زيليكترون، ما تقدش تهز اكثر من 2 زيليكترون. لا كوش ال كتهز 8 ديال لي زيليكترون، يعني ما نقدوش نعمروا فيها اكثر من 8. بالنسبه لاكوش ام كتهز 8 ديال لي زيليكترون. هي بالنسبه لهاد لاكوش ام هي في الحقيقه ما كتهزش غير 8، هي كتهز 18 الكترون. ولكن هاد العام بما ان حنايا زيد غناخذوها صغر من ولا تساوي 18، يعني اكبر عدد هو 18، يعني لي زاتوم اللي عندهم لو نومبر اتوميك غناخذو غير حتى 18.
الا خدينا 18 وعمرنا جوج في الاولى 2 الكترون، في الثانيه 8 هي 10. يعني شحال غيبقى للثالثه؟ 8. داكشي علاش كنقولوا لو نومبر ماكسيموم هو 8. اما هي في الحقيقه راه تهز 18، ولكن في مستويات اخرى عاد غادي نشوفوا هاد كيفاش نعمروا فاش كتكون كتهز 18. دابا لحد يعني هاد العام غتعرفوا بان ك كتهز 8 2 الكترون، هاد لاكوش ال كتهز 8 الكترون، وفي لاكوش ام كاين 8 الكترون. و القاعده الثانيه راني ما كتبتهاش، ان ما يمكنش نعمر لاكوش الثانيه وانا مازال ما عمرات لاكوش الاولى. مثلا ما يمكنش ندير هنايا ان الكترون ونجي لهنا عاوتاني وندير 2 الكترون، لا، حتى كنعمر النومبر ماكسيموم اللي كتهزو لاكوش الاولى عاد كندوز لاكوش الثانيه باش نعمرها. اذا هذه هي القاعده الثانيه، وهذا الشيء غادي يبان مزيان في دي زيكزامبل. اذا فاش كنعمر هذه كنعطي لا ستركتور الكترونيك. شنو هي لا ستركتور الكترونيك؟ ولا كنسميوها لا فورمول الكترونيك، يعني اللي كنمثل بها هاد لا ريبارتيسيون. يعني باش نقول بان راه هنايا كاين 2 الكترون وهنا 3 ولا هذا، خصني واحد ستركتور. كيفاش كنكتب هاد ستركتور؟ ناخذ باغ اكزومبل لاتوم d'aluminium اللي عندها لو نومبر اتوميك 13. يعني نومبر اتوميك 13 راه لو نومبر دو بروتون 13، و ميم طون راه لو نومبر دي زيليكترون راه 13. اذا كيفاش غادي ندير نعمر هاد لي كوش؟ اذا في الاولى ما كتهش اكثر من 2 غادي نعمرهم، في الثانيه ما كتهش اكثر من 8 ديال لي زيليكترون، يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 الكترون. اذا شحال بقى لي من الكترون؟ اذا زاد عندي 13 الكترون، هنايا 2 وهنايا 8 سي 10. اذا شحال بقى في الالكترون لاكوش الاخرى؟ بقاو 3 الكترون. وبالتالي كيفاش غادي نكتب هاد لا ستركتور الكترونيك دو لاتوم d'aluminium؟ اذا كنكتب السميه ديال لاكوش غندير ك، وفي ليكسبوزون يعني هنايا كنكتب شحال فيها ديال لي زيليكترون. اذا هنايا كاين 2. بالنسبه لاكوش ال شحال كاين ديال لي زيليكترون؟ 8. شفتوا حتى كنعمر لاكوش الاولى عاد ندوز للثانيه، عاوتاني حتى كتعمر الثانيه بالماكسيموم ديالها عاد ندوز للثالثه. اذا هنايا 8. وبالنسبه لاكوش ام راه كاين 3. اذا هذه كنسميوها لا ستركتور الكترونيك ولا الفورمول الكترونيك. بالنسبه لاتوم دو كربون عاوتاني ك شحال كتساوي؟ اذا بالنسبه لاتوم دو كربون عندي زاد اتاكال 6، يعني 6 الكترون. غندير هنايا 2 الكترون، شحال غيبقى لي؟ غيبقى لي 4، يعني هنايا 2. وبالنسبه ل 4 لاكوش اللي ما عمرهاش، يعني اللي ما لحقتش انني نعمرها، ما كفانيش لي زيليكترون هنايا 6، يعني راه غير الكوش الاولى والثانيه اللي عمروا. الكوش الثالثه ما غاديش نكتبها حيت ما فيها حتى الكترون. اللي ما عمرها بتا الكترون لا داعي انني نكتبها. اذا هاد لاكوش الاخرى هادي كنسميوها لاكوش اكسترن، وهاد لي كوش اللي هنايا اللي عامرين والداخل كنسميوهم كوش انترن. ولكن في الحاله ديال الكربون شكون هي لاكوش اكسترن؟ هي لاكوش ال. ماشي ضروري تكون هادي، يعني اخر كوش تعمرات. هاد لاكوش ال هي لاكوش اكسترن، ولاكوش ك هي لاكوش انترن. وتسميه اخرى ان بالنسبه لهاد لي كوش فاش كتعمر بالماكسيموم، يعني بالعدد القصوي ديالها ديال لي زيليكترون، فاش كتعمر كنسميوها كوش ساتوري. كنقولوا بانها هاد لاكوش بلان، اذا راها كوش ساتوري. اذا بحال دابا هنايا ك راه كوش ساتوري، ال كوش ساتوري، لان راه هزت الماكسيموم ديال لي زيليكترون اللي تقد تهزهم. بالنسبه لهاد لاكوش ام لا، راه ماشي ساتوري، لان مازال تقد تهز 5 الكترون اخرين. بالنسبه هنايا عاوتاني لاكوش ك ساتوري. بالنسبه لاكوش ال لا، راها مازال ما عمرات، لان مازال تقد تزيد تهز 4 ديال لي زيليكترون اخرين. اذا هاد لا ريبارتيسيون الكترونيك عندها واحد الدور مهم في لي رياكسيون لي ترانسفورماسيون شيميك. علاش؟ لان هاد لي زيليكترون اللي في الكوش الاخرى
اذا هما اللي كيدخلوا في لي رياكسيون شيميك. علاش؟ لانهم بعادين على لاتوم، وبالتالي تقد هاد لاتوم تفقدهم، لان ساهل بانها تفقدهم، لان ما كتطبقش عليهم واحد القوه بانها تجرهم بحال هادو. وبالتالي هاد لاكوش الاخرى ولا كنسميوها هاد لاكوش اكسترن، يعني هاد لي زيليكترون اللي فيها هما اللي كيدخلوا في لي رياكسيون شيميك، وكنسميوهم لي زيليكترون دو فالونس. لان هما اللي عندهم دور مهم في لي رياكسيون، هما اللي كيتفاعلوا ولا اللي تقد تفقدهم لاتوم.